السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان والأخوات، أيها الراقيون والراقيات، تحياتي واحتراماتي والتقدير، كل واحد بالاسم ديالو وكل وحدة بالاسم ديالها. جيت نشارك معكم هاد الدويرة خفيفة ظريفة، شارع محمد السادس، مدينة فاس مغربية. اللهم بارك. شوف مدينة فاس، النقاء والجمال، تبارك الله تبارك الله. الشوارع كنقيين. راني قلت لكم كل مرة غادي نجيكم فيديو من مدينة. كنتمنى الإخوان والأخوات دعم هذه القناة، ما تنساوناش البصمات و les commentaires محفز فضلا وليس أمرا. اللهم بارك. شوف الكراسة كي دايرين بالرخام تبارك الله، بحال شكل مدينة العيون، حتى هي عندها الكراسة كاع في الجريدات بالرخام. اللهم بارك. اللهم بارك. شوف مدينة فاس كي ولا الحمد لله الجماعة مهتمة بها. غير هي في الصراحة واحد الغلط اللي دارتو هي دوك الماطر ديال الشينوا، هادوك transporteurs في الصراحة ولاو صعاب على الناس، وحتى مواليهم ما كيتكيسوش، ما كيمشيوش بشوية. في الصراحة خاص الدولة دير حل هاد المشكل ديال transporteur. طوبيس مدينة فاس. اللهم بارك. هاد الشارع نقي تبارك الله، نقي نقي بزاف، وفيه حتى شي عمارات وشي les appartements واعرين واعرين. وكنبلغ السلام ديالي للاصدقاء كاملين اللي كاينين في مدينة فاس والصديقات، الاصدقاء والصديقات، كيف الأصدقاء صحاب قنوات كيف ماشي صحاب القنوات كمتتبعين. أنا كنبلغ لكم السلام والتحية من هاد القناة المتواضعة، قناة خوكم نبيل برنس. غنمشيو نتمشاو شوية حتى لواحد الملعب ديال الكرة، الدراري خدامين كيلعبوا كرة. ال sport شي حاجة في الحياة في الصراحة، راه ال sport راه بحالو بحال العمل. الإنسان اللي كيدير ال sport وهادي كيكون ديما سبحان الله ناشط، العقل ديالو ناشط وحتى الجسم تيكون ناشط. حنا غاديين دابا في اتجاه ديال الملعب، ها هما الدراري لاعبين كرة بصحتهم. وما تنساوناش من البصمات و les commentaires محفز فضلا وليس امرا. انا راه كنبغي كومونتيرات محفزين، اما حتى ال partage انا ما كنطمعش في الاخوان والاخوات يديروا لي ال partage. اهم حاجة هما اللايكات و les commentaires. ملابس ديال الحوايج هنا كاينين، ملابس ديال الرجال والملابس ديال النساء. بصحتكم اصدقاء، بصحتكم. انا كنت من هادوك الناس العشاقين للكره، كنت ضروري ما نلعب واخا غير 3 الماتشات ولا 2 في السيمانه. انما دابا واحد 6 سنوات ولا 5 سنوات ما بقيتش لعبت كره في الصراحه. وسمحوا لي انا راه كنشتغل في هذا الفيديو الا سمعتوا شوية ديال الصداع. هنا في العشية كتكون عامرة بالدراري والناس مخرجه وليداتها ودايرين لهم هاد السيارة والميطرات اللعاب للدراري الصغار، حيت في الصراحة الدراري الصغار خاصهم ضروري يفوجوا ولو غير 30 دقيقة في النهار باش كيبدل هذاك الروتين ديال العمل ديالو. بحال الشكل ديالنا حنا، الانسان فاش كيسالي العمل ديالو كيبغي يخرج يجيب واحد الدورة ولا يشرب قهوة. راه كذلك ومثال الدراري الصغار، كنوصيكم على هذه المسالة، عطيوها اهمية. ديال الدري الصغير فاش يسالي الدراسة ديالو في العشية كيدير واحد ال goûter، كيحاول الام ديالو ولا الاب ديالو يخرجوا ولو غير 30 دقيقة، ماشي بشرط يديه لشي بلاصة بعيدة ولا. هذه رسالة للوالدين. شكرا لكم كاملين واللي وصلت لهنا كنشكرو، وغادي نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه.